السلام عليكم. كاين أخبار تروج مفادها قرب افتتاح مسجد محمد السادس بأبيدجان، وذلك بالتزامن مع انطلاق فعاليات كأس إفريقيا للأمم. هذا المسجد اللي كيتعتبر الأكبر في الكوت ديفوار، والصومعة ديالو هي الأعلى في البلد. سنة 2017 وبحضور الرئيس الإيفواري تفضل صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأطلق اسمه الموقر على هذا الصرح المعماري والديني، بحيث بدأت الأشغال الفعلية بنفس السنة على مساحة تقدر بالهكتارين في موقع استراتيجي مهم بأبيجان. مسجد محمد السادس هو معلمة دينية كل مغاربة الكوت ديفوار كيتسناو بفارغ الصبر الافتتاح ديالها. إيوا نتمناو تكون أخبار مؤكدة بإذن الله. وللمزيد من المعلومات حول هذا الصرح التاريخي المغربي فغادي نخلي لكم الفوق رابط الفيديو اللي صورته هذه سنتين حول هذا المسجد، فيه كل المعلومات التي تخص هذا الصرح. شكرا وإلى اللقاء.